إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه غر الميامين، ما ذكره ذاكرون الأبرار وما تعاقب الليل والنهار. ونسأل الله جل وعلا أن يجعلنا جميعا من صالح الأمة، وأن يحشرنا يوم القيامة من حوضه وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته. أما بعد، والله لولا الله ما اهتدينا ولا صمنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا، والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا. نعم يا أيها الإخوة، نحمد الله أن يسر لنا هذا اللقاء، ونسأل الله جل وعلا كما جمعنا على قراءة صفاته، ونسأل الله تعالى أن يجمعنا على محبته، وأن يسقينا يوم القيامة من حوضه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. يا أيها الأفاضل، الله سبحانه وتعالى جعل قيمة الإنسان بصفات الطيبة التي كانت في حياة صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. هم أفلحوا ونجحوا في حياتهم بسبب هذه الصفات، فإذا نتمرن للحصول على هذه الصفات ونأتي بها في حياتنا، فالله سبحانه وتعالى يسهل لنا العمل على الدين كله. وأهم هذه الصفات الستة: الأولى الإيمان بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. مقصد لا إله إلا الله إن الله سبحانه وتعالى هو المعبود الحقيقي، وهو وحيد في ذاته وصفاته، فهو الخالق. نعم، فهو الخالق الذي خلقني وخلق أبي وأمي وخلق جميع الناس، وخلق لنا الطعام الذي نأكله، وخلق لنا الماء الذي نشربه، وخلق لنا كل شيء نحتاج إليه، وخلق السماوات والأرض، وخلق الشمس والقمر، وخلق جميع الأشياء بقدرته، فهو الرازق. نعم، فهو الرازق الذي يرزقني سبحان من يراني ويسمع كلامي ويعرف مكاني ويرزقني ولا ينساني، فهو المالك. نعم، فهو المالك، جميع الأشياء تحت تصرفه، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، وهو فعال لما يريد. فيأتي اليقين في قلوبنا أن كل مخلوق محتاج إلى الله سبحانه وتعالى، وهو غير محتاج إلى مخلوقه في إعطاء النفع والضرر. وفضائل هذه الكلمة كثيرة، منها عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مفاتيح الجنة شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. والجزء الثاني لهذه الكلمة محمد رسول الله، أي يأتي اليقين في قلوبنا أن الفوز والفلاح والنجاح في الدنيا والآخرة على طريقة النبي صلى الله عليه وسلم، وفي طريقة غيره خسارة أبدية في الدنيا والآخرة. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخل الجنة إلا من أبى. قيل: من يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وإذا قرأ العبد بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، يجب عليه امتثال أوامر الله تعالى كلها، فأفضلها وأهمها الصلاة. الصلاة ذات الخشوع والخضوع. مقصد الصلاة أننا نجتهد لأداء الصلاة صلى بها الرسول صلى الله عليه وسلم، لقوله عليه السلام: صلوا كما رأيتموني أصلي.
فكيف نستفيد من خزائن الله بالصلاة؟ لا بد لنا أن نحافظ على أوقاتها وأذكارها وآدابها. لا بد لها من العلم. صفة الثالثة العلم مع الذكر. مقصد العلم أن نتعلم علم الدين حتى نعرف الحقوق والفرائض ونميز الحلال من الحرام، وفضائل العلم كثيرة منها. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. ويلزم مع العلم الذكر. مقصد الذكر أن نذكر الله ذكرا كثيرا حتى يأتي فينا التوجه إلى الله سبحانه وتعالى في كل حين ومكان، وفضائل الذكر كثيرة منها. عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. صفة الرابعة إكرام المسلمين. مقصد إكرام المسلمين أن نكرم المسلمين لأجل إيمانهم ونؤدي حقوقهم ونكف عن إيذائهم، وفضائل إكرام المسلمين كثيرة منها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم 5: رد السلام، عيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميط العاطس. صفة الخامسة تصحيح النية. فمقصده أن نجعل نيتنا خالصة لوجه الله تعالى في كل عمل صالح، وتجنب الرياء والسمعة في كل أعمال. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله سبحانه وتعالى لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. فكيف تأتي هذه الصفات في حياتنا وفي حياة الناس أجمعين؟ لا بد له من الجهد. الصفة السادسة الأخيرة الدعوة إلى الله. الدعوة إلى الله والخروج في سبيله. فمقصده أن نخرج في سبيل الله تعالى بأموالنا وأنفسنا وندعو الناس إلى الله سبحانه وتعالى حتى ينتشر الدين في العالم كله. وفضائل الدعوة في سبيل الله وفي القرآن والسنة النبوية كثيرة منها. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. وأسأل الله جل وعلا أن ينفعنا وإياكم بما سمعنا، وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهل الله خاصة. اللهم يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، اللهم اغفر ذنبنا وثبت على ديننا. اللهم إنا نسألك خير كله. اللهم إن تصلح أحوال المسلمين، اللهم اصلح أحوالهم في بلاد الشام وفي باكستان وفي مصر وفي العراق وفي اليمن وفي كل أرض من أرضك يا رب العالمين. آمين. وآخر دعوانا